الرحمن الرحيم. في فيديو النهارده ان شاء الله هنبتدي نحل مسائل على الجيومتريك ابلكيشنز Chapter 3 applications of the first derivative. عندنا المسائل هتبقى متقسمه ل 3 levels easy medium hard. هنبتدي نحل مع بعض المسائل سنه سنه. هنبتدي النهارده ان شاء الله في الفيديو ده بليفل 1 وهنحل فيه مسألتين. اول مسأله معانا بتقول find the slope and the angle of tangency for the tangent to the curve كذا at x equals negative root 3. يبقى انا دلوقتي عايز السلوب بتاع tangent at a certain point. كنا بنربط ازاي ما بين السلوب بتاع التانجنت والكيرف نفسه؟ كنا بنقول ان السلوب بيساوي y dash at the point of tangency اللي هي في الحالة دي هتبقى negative root 3. يبقى احنا نجيب y dash ونعوض عن كل x negative root 3. y dash بكام؟ ب 3 over 2 multiplied by 1 plus root x squared plus 1 power half في derivative الفانكشن اللي جوه اللي هو 0 plus 2 root x squared plus 1 وفي هنا 2x. هنعوض في الكلام ده عن x equals negative root 3. جميل. يبقى عندنا 3 over 2 مضروبة في 1 plus root 3 plus 1 كل ده power half مضروب في 2 times negative root 3 over 2 times 3 plus 1. root 3 plus 1 يبقى root 4 اللي هي 2 plus 1 3 يبقى root 3 times root 3 اللي بره دي هتبقى 3 multiplied by 3 اللي بره دي هتبقى negative 9 فوق، وال2 دي هتروح مع ال2 دي هيبقى عندي 2 هنا تحت و2 هنا تحت يبقى over 4. ده كده اللي احنا جبناه. ده كده السلوب اللي انا عايزه، السلوب بتاع التانجنت at this point. طيب ده اول حاجة هو كان عايزها مني. تاني حاجة كان عايزها الانجل اوف تانجنسي اللي هي ثيتا. احنا عارفين ان tan ثيتا equals السلوب بتاع التانجنت لاين. ثيتا دي كانت بتاخد values من 0 ل 180. احنا عارفين ان tan ثيتا في الفيرست كوادرنت بتبقى بالبوزيتيف وفي السكند كوادرنت بتبقى بالنيجاتيف. فلو انا عندي tan ثيتا بالبوزيتيف اعرف ان هي في الفيرست كوادرنت، ولو بالنيجاتيف اعرف ان هي في السكند كوادرنت. كنا بنحسب ازاي؟ هي في الحاله دي طلعت معايا بنيجاتيف 9 over 4. يبقى انا هقول ان ثيتا equals 180 minus tan inverse 9 over 4. بحسب tan ثيتا او بحسبها من غير النيجاتيف، بعد كده بعمل 180 ماينس لان هي هتبقى في السكند. هتطلع معايا 180 minus 66 اللي هي 114. يبقى دي كده الانجل اوف تانجنسي ثيتا اللي هو بيدور عليه. تاني مسألة معانا النهاردة find the points on the curve x squared minus xy plus y squared equals 3 at which the tangent is parallel to the y-axis. نبتدي نقرا المسألة سنة سنة كده ونحلل الانفورميشن اللي فيها. أول حاجة هو قال لي إيه؟ find the points. يبقى معناها البوينت دي عبارة عن إيه؟ عبارة عن x و y. هسميهم أنا x نود و y نود عشان ما نتلخبطش ما بينهم وما بين الفانكشن نفسها. يبقى دلوقتي أنا عايز أعرف الx بكام والواي بكام. قال لك ان البوينتس دي موجوده على الكيرف. اعرف يعني استفاد بايه ان هو يقول لي ان البوينتس دي موجوده على الكيرف؟ استفاد ان اكس نود وواي نود بيساتسفاي الايكويشن دي. يعني اقدر اكتب ان اكس نود سكوير ماينس اكس نود واي نود بلس y نود سكوير equals 3. دي كده
اول equation معايا. طبعا مش هقدر اجيب منها الفاليوز بتاعت x و y عشان دو variables في one equation، يبقى انا كده محتاج لسه equation تانية عشان اعرف x نود و y نود. تعالى تاني نكمل باقي المسألة. كان بيقول ايه؟ بيقول at which the tangent، يعني ان في tangent عند البوينت دي والتانجنت ده parallel to the y axis. معنى ايه ان التانجنت ده parallel للواي axis؟ يعني has no slope، يعني السلوب بتاعه ممكن اعتبره 1 over 0. طيب قول لي كده ايه الريليشن ما بين السلوب بتاع التانجنت والكيرف والبوينت اوف تانجنسي؟ احنا قلنا ان السلوب بتاع التانجنت at a certain point بيساوي y dash اللي هو الديريفاتيف بتاع الكيرف at this point، يعني at x node y node. يعني دلوقتي انا اجيب دلوقتي الواي داش، هعوض فيها عن كل اكس باكس نود وكل واي بواي نود، هيبقى واي داش في الحاله دي بالنسبه لي بتمثل ايه؟ بتساوي 1 over 0 اللي هو السلوب بتاع التانجنت at this point. يبقى انا عندي عشان اجيب واي داش هعمل differentiation للايه؟ للفانكشن دي، هيبقى 2x minus x node minus x y dash minus y plus 2y y dash equals 0. هعوض هنا عن كل x بx نود وكل y بy نود، هتبقى الواي داش بالنسبة لي بكام؟ 1 over 0. الأول نجيب الواي داش في ناحية لوحدها، هتبقى واي داش بتساوي، هاخد النيجاتيف y وال 2x هناك هيروحوا هناك، هيبقى y minus 2x، وهاخد الواي داش كومن من هنا، هتبقى 2y داش مضروبة في 2y minus x، ونوديها الناحية التانية هتبقى تنزل تحت تبقى 2y minus x. فاحنا قلنا لو عوضنا عن الواي بواي نود والاكس باكس نود هتبقى واي داش بكام؟ بزيرو. امتى الكلام ده بيساوي 1 over 0؟ لما يكون اللي في الديناموريتور تحت بزيرو، يعني لما تكون 2y نود minus x نود equals 0، يعني لما يكون x نود equals 2y نود. دي كده تاني equation وصلت له. هستخدم ال 2 equations اللي انا جبتهم دول مع بعض عشان اجيب ال values of x node and y node. هنستخدم هنعوض ب 2 في 1. هنقول هنشيل كل x نود ونحط مكانها 2y نود، هيبقى عندي 2y نود square minus 2y node square plus y node square equals 3. 2y node square اللي هي هتبقى 4y node square minus 2y node هيبقى 2y node square plus y node square يبقى 3y node square equals 3، يعني 3y node square equals 3. 3 هتروح مع 3 يطلع لي values ال y node equals 1 or y node equals negative 1. هستخدم بعد كده ال y node دي وال y node دي اعوض بيهم في equation 2. طب ليه ما عوضتش بيهم في equation 1؟ لان equation 1 فيها x squared، فلما اعوض هنا عن ال y node بالفاليو هتطلع لي 2 values for x node squared، وواحدة منهم بتساتسفاي equation 2 دي والتانية مش هتنفع مع equation دي. فاحنا من الاول خالص بنعوض بالاكس بالواي نود في الايكويشن اللي هي بتبقى لينير عشان اتاكد ان الفاليوز دي هتساتسفاي both equations. فلما كان عندي الواي نود كانت ب1 كان الاكس نود هتطلع معايا ب2، ولما الواي نود كانت بنيجاتيف 1 اكس نود هتطلع معايا بنيجاتيف 2. يبقى كده البوينتس اللي هو عايزها 2 1 and negative 2 ونيجاتيف 1. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.